مرحبا، ورجعنا من جديد بمول الميجا، أنا وهمام وصبري. عم نشوف شو ممكن ناخذ. محبين التحف والهدايا في عندكم شغلات كثير حلوة في محل الميجا اسمه Empire. شايفين كيف شغلات كثير مميزة و high quality صراحة. وهذا المحل إيديلي، هذا ال Empire بس مشان نتأكد، وهذا إيديلي. هيك في عنده شغلات تقليدية تراثية، عبايات، أواعي، مفارش يعني. وبالميجا في عندكم هدول الأكشاك بشكل دائم، ببيعوا اكسسوارات وهدايا، أسعارهم معقولة. اللي بحب يجي يشوف هن مقابل الجول مارت أو الجال مارت، الجال مارت هون وهن هون. وهي همام وصبري عم يتفرجوا.